حر الصيف ملوش غير حل واحد، تيتو للتكييف، راحتك تهمنا. اشترك الآن وخليك في المضمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة تيتو للتكييف. النهاردة هنكمل موضوعنا عن أفضل أجهزة تكييف في مصر في 2026، ومعانا في المركز الرابع LG دول انفرتر. أول ما تيجي سيرة LG أول كلمة الناس بتقولها هي الدول انفرتر. هل مجرد إن هو دول انفرتر ده يخليه أفضل جهاز؟ الإجابة لأ طبعا. طيب هل يخليه واحد من أفضل الأجهزة في السوق؟ أكيد طبعا أيوه. أول نقطة الكمبرسور. أكبر نقطة قوة في LG هي الكمبرسور. الكمبرسور المزدوج بيقدر يغير سرعة التشغيل في مدى واسع جدا، وده بيساعد على تقليل استهلاك الكهرباء وهدوء التشغيل وثبات درجة الحرارة، وده سبب في السمعة القوية اللي الجهاز واخدها. تاني نقطة وهي الهدوء. يعني على سبيل المثال لو عندك طفل أو بتشغل التكييف أثناء النوم، فLG من أهدى الأجهزة الموجودة في مصر. الوحدة الداخلية صوتها منخفض جدا، والوحدة الخارجية كمان الاهتزاز فيها قليل جدا. ثالث نقطة وهي توزيع الهواء. LG من الشركات اللي اهتمت بتوزيع الهواء، وده بيخلي التبريد يوصل لكل أركان الغرفة بشكل أفضل. رابع نقطة معانا وهي استهلاك الكهرباء. الجهاز اقتصادي جدا، لكن لازم أقول الحقيقة، الفرق بينه وبين هاير أو كارير في استهلاك الكهرباء مش ضخم بالشكل اللي بعض الناس بتتصوره. طالما بنتكلم عن أجهزة انفرتر حديثة، فالفرق الحقيقي بيكون في طريقة الاستخدام وجودة التركيب. خامس نقطة وهي جودة التصنيع. LG معروف بجودة التشطيب، والوحدات الداخلية شكلها شيك جدا، لكن أنا في التقييم ده مش بحكم بالشكل، أنا بحكم بالأداء. طيب هل له عيوب؟ أكيد طبعا له عيوب. أول حاجة سعره في بعض الأحيان بيكون أعلى من أجهزة بتقدم أداء قريب جدا. تاني حاجة هي قطع الغيار الإلكترونية. قطع الغيار الإلكترونية في بعض الأحيان بتكون أغلى من المنافسين، وعلشان كده أنا حطيته في المركز الرابع. مش لأنه جهاز ضعيف، لكن لأن التلاتة اللي قبله بالنسبة لتقييم الفني في السوق المصري قدموا قيمة أعلى. المقارنة النهائية. طيب لو هنقارن الأجهزة الأربعة بسرعة، لو أولوياتك أعلى تكنولوجيا يبقى السمارت ألترا AI فويس كنترول من هاير. طيب لو أولويتك الاعتمادية مع خدمة قوية يبقى الإكس كول انفرتر من كارير. لو أولويتك أفضل قيمة مقابل سعر يبقى ال AI إيكو ماستر من ميديا. ولو أولويتك الهدوء وجودة الكمبرسور يبقى ال LG دول انفرتر. طيب لو عميل دخل عندي الشركة مثلا وقال لي أنا معايا فلوس وعايز أشتري جهاز تكييف ومش عايز أندم، هترشح لي إيه؟ هقول له لو ميزانيتك تسمح يبقى السمارت ألترا AI فويس كنترول من هاير، لأنه بالنسبة لي جمع بين أداء ممتاز، انفرتر قوي، استهلاك كهرباء اقتصادي، خصائص ذكية مفيدة جدا، هدوء واعتمادية ممتازة. ولو قال أنا عايز جهاز يعيش معايا سنين هقول له يبقى الكارير إكس كول. ولو قال أنا عايز أفضل صفقة مقابل السعر هقول له يبقى ال AI إيكو ماستر من ميديا. ولو قال أنا يهمني الهدوء من الدرجة الأولى هقول له يبقى ال LG دول انفرتر. وفي النهاية حابب أوضح نقطة مهمة جدا. الترتيب ده بيعبر عن رأيي الفني المبني على خبرة في التركيب وفي الصيانة ومراجعة المواصفات واحتياجات المستخدم في السوق المصري. وده مش معناه إن أي جهاز خارج القايمة يبقى جهاز وحش. في أجهزة محترمة جدا في السوق زي شارب، تورنيدو، سامسونج، جري وغيرهم طبعا، لكن أنا اخترت الأربع أجهزة اللي شايف إنهم الأكثر توازن في الوقت الحالي. ولو حضرتك شايف ترتيب مختلف اكتب لي في التعليقات وقول لي ليه. ولو عندك أي استفسار عن شراء تكييف اكتب لي مساحة المكان واتجاه الغرفة وميزانيتك وأنا هرد عليك بنفسي.
ولو استفدتوا من الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك علشان يوصلكوا كل جديد. أشوفكوا على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.